السلام عليكم اخوان اخوات، كلشي بخير؟ كيف حالكم؟ اخباركم؟ اليوم غنديروا واحد ال vlog ديال الى ملعب التنس. هاي الراكيطه. المهم تشوفوا الاجواء، تبعوا الفيديو حتى الاخر وما تنساوش واحد subscribe الالاعب. والله يكون شكرا على الاشتراكات الجديدة وتحياتي لكم. المهم غنعيشوا واحد الاجواء ديال كره المضرب اللي باي. المهم واحد المقابلة دايرة مع واحد خونا على 50 درهم. المهم تبعوا معايا المراحل حتى الاخر وتهلاو. ايما طاكس. الملعب اللي غادي نمشيو ليه هو ملعب جهد فونتي وسميتو ترينين اكادير. مرحبا بكم اللي بغا يلعب يجي. هاوك الملعب غنزومي لكم، هو club، هو فيه 4 الملاعب. المهم ها هو كشوف. يلا مرحبا بكم فونتي صونابا. المهم كاينين 4 تيرانات، restaurant هي هادي شتوها 4 3 2. شوف الجردة، كاين القهوة، كاين كلشي. يا سلام سلم. شتو تبارك الله. المهم اللي بيجي مرحبا به. شوف يلا طلعوا داك ود السيمان. اللهم بارك. restaurant bar ياك، سير الله يسخر. صافي انا قطعت اليوم واحد اللعب بالفوقيه. شتو عمرك شتي التنس بالفوقيه؟ ياسين وياسير. والله الا لقطت اليوم الروبير. المهم الملاعب كما كتشوفوا ال club ناضي زوين. المهم ها سميتو البيرو ديال ال manager. واحد ال terrain ديال ال foot ها هو، ها هو. و restaurant، نمشيو ال restaurant دابا تشوفوه. المهم الاخوان غادي ندخلو دابا ال vestiaire كما كتشوفوا. ها ياس العيناوي، غادي نبدلو الحوايج. غير كسد تلاقى ما تحل. المهم كما كتشوفوا غادي نقلبوا الكاميرا. معلومات على التنس باش كتشوفوا مزيان، ما كاينش الضوء. المهم كما كتشوفوا غادي نلبسوا الملابس. شوف واحد ال plan، ها ما كاين الحرارة دابا في اكادير. وجدت التيشيرت فازق بالماء، البسو فازق. والله الا البسو فازق، البسو فازق. احنا واجدين الماتش ديال التنس. جبان لكم السبرديله كلشي هو هذاك. دابا خاصنا ها هما كنمشي نجيبوها شي قرعه د الماء. هذا هو الاول. شوف الملعب. المهم نمشيو نجيبو. تبعوا معايا الماتش، غنشد لكم شي لقطات. صافي يلا نتلاقاو في ال terrain. الدراري رشوا ال terrain شي رشه خفيفة. ها ورشوا شي خفيفة وياسير رشوة. ها واللي بان لكم. شوف شوف ال coup droit ديال ياسير، هذيك كتسمى coup droit forehand. ها ال backhand دابا، ها هو دابا ها انت اخو ما يضربني مع شافني ما يضربني. فين هما كواري؟ ما يضربني ياسير. يلا المهم شوفوا معنا دابا لقطات ديال الاخوة. راه هادو ابطال ديال هاد ال club هذا. المنافس ديالي التشيره، المنافس ديالي. يلا طلعوا بلا ما نكثر عليكم. طلعوا. عرفتي اش درت يا ياسين؟ سير سير. عرفتي هذا فزكتو تيشيرت فزكتو نلعب به. قبل ما نديرو اي حاجة، المنافس ديالي كنحترمو، غادي نديرو خاص احماء. احماء هو الاول، الجرا ياك هو الاول ضروري. يلا ماذا سميتك بعدا؟ حسام. حسام شرفيه بالصلاة. يلا سير. يلا سير صافي. يلا زيد جرو بعدا واحد petit poulet واحد شوية باش ال muscle ديالك يولف واحد شوية باش تلعب مرتاح ياك. الاخوة الاخوة الاعداء. قال لك واحد الشيء يعطينا 6-0 6-0، غنشوفوا شكون اللي يعطيها للاخر. بلاتي تشوف، نشوفوا ديك الهضرة ديالك. انا فيك تجي ضروري غادي تلعب. ها اش غدير اليوم؟ اش هو كدير؟ اش راه هات بديهم. والله الا تبعت احسن. المهم نديرو واحد شي دورات انا وحسام على ديك الساعة نلعبو مباراة مزيانه. ال terrain راه مزيان، شوف ال terrain، شوف ال terrain كيدير. ال terrain كيدير. هذيك كرة بكرة قدم، تونساك كرة قدم. فراسك لقطة ديال شكون هي ودا ياسير؟ فوقية. ها؟ لقطة اليوم هي الفوقية ديالك. يلا صافي الخوت، نقطع عليكم بما نديرو الحركات دابا. 200 درهم. ها؟ يلا سير عندك. يلا وسام، حسام صافي مزيان. دابا دار لي 4-0. راه المعقول خايب عندنا حنايا، خايب المعقول. هما الا طرات لك شي حاجة الراكيطه ديالك تقطعت لك، تحملت شرينا 1000 درهم. سلام سلام. هادي يلاه كنسخن الحمد لله. شحال؟ سير دير اللقطة بالصورة. شكرا المصور. على هادي ما كايناش عندنا، ما كطورش ياك. ما قال لك يشكر المصور. صحابي ما كيقدروش الحالة ديال المصور. بامو شكرا المصور. هذه تحية صالح. يلا يلا. غادي نهز منهم شي لقطة. عجبتني المحاورة. لاعبين التنس. يلا يوسف. ارجع. ارجع. خارجه. صافي ياسين. شحال؟ شحال؟ ها؟ 3-2 3-2. 3-2. مازال عندك. حسام حسام خويا حسام شتي service واعر. يلا سير. الصويره فيه الصويره. ايه عسير. زومي زومي زومي. لا لا لا. الله يرحم لك الوالدين ودار المصور. ها خرج لك هذا فوتوغرافي ودا ياسين. حسام ياسين. كيفاش؟ راه ضربت الفيلي. 4-4. ضربات ال filet يا صاحبي. راه الليط ضربات داك ال filet. سمعتيها؟ شنو؟ ضربات ال filet يعني؟ برافو عليك، واش درتيها على شكل vlog؟ صرعتيها كاع. ماشي الا كيهز بها شي. انا داكشي اللي قلت لك، داكشي اللي معلم. الله يرحم الوالدين. اني دابا تسمى slice. شحال؟ باقي point. هذا الاخوان service. قول لهم قول لهم عطيهم معلومات. اوا الدراري اوا يسيرفي بهذاك الشكل. out. شكون غيدخل دابا؟ وفي الاخير روح الرياضية خونا حبيبنا بصحته. شحال جينا؟ 4 6 4 6 5 6 5. وكان غالبني ب 4 0 4 0. ورجعنا 6 مع عيا والاجواء والسخون. واش هاد تنزانيا تنزانيا هذه والله الا بصحتك. المهم هي المهم انا فين لعبنا سالينا الماتش ودابا غادي يمشي يدوش ياك صحة وراحة ياك. غيمشي يدوش، غنمشيو ندوشو كاملين وطلعوا كيما شفتوا اللقطات تبعوا راكم شفتوا كلشي. طلعوا في راسكم.